خزيان مخبش لا من لوخن بخدا خرابة دم دربت باقخ بيوخن وخلقت خدتها من خرزان شوعايا كيتك خرزة كيتك بخواشة وخمكة طب التقناية وخات شرارة ولوقاطة من يوتيوب. مخبي بتمقر قاطع خلا طب تقنية بشخاتي اليوم شخلوا خبر قضايا من شركة فيفو الصينية. شركة فيفو الصينية شركة مترسة إلكترونيات ومترسة موبايلات الترابة سلسلة من الموبايلات. هدية مصيلة تري موبايلات خاتم من سلسلة X9 مصيلة أو قمان شو X9S ومصيلة أو تري شو X9S Plus. أكيد شو خلافة خمدي خاتم مصيلة بين موبايلات أو مدي قماية بأنه بدي دي وهيكل دي بشجورة. أكيد نظام ديو خاتي إنه قشوا بوينت خا كاميرات 5 قالة كاباسيتي سيفنج يعني ريزوليوشن كاميرا 5 قالة رامات سقلي. اكيد فيرجن خاتا اثناف الشخلات بين فيرجنات. فدي همزه مخل دوقه معي شمو X9 S بلس من شمو بلس سيله. فاكيد شاشه دي دورتيلا حجم الشاشه ديان 5.8 انش باتيا خصو بيوت تقون 1903 ضرب 1008 شاشه ديان السوبر اومليد ديلا خمن دي رابطه زا قون ديان فول اتش دي لا من ديان خلينا بايخ مود يخرب بوا موبايل ديان اثن خصفه مستمره بوا موبايل ديان بانه ان فرونت اوف كاميرا تراك كاميرات. شركه فيفو دائما مصل الموبايلات الكاميرا الاماميه بلشانها عربيه ان فرونت اوف كاميرا تراك كاميرات. ف هو اوبشن مستمر لا افيلبل بها كاميرا بوا موبايل ديان شمو X9 S بلس. كاميرا بالخاصة الكاميرا البرايمري الأساسية 6 ميجا بكسل إنه فرونت أوف كاميرا تراك كاميرات من 3 ميجا بكسل أو خينا 5 ميجا بكسل 3 ميجا بكسل مقرشة شكله كلار جاوني أو خينا 5 ميجا بكسل مقرشة بلاك أند وايت يعني كوما وخوارة تروي مقرشة خشكة بخويا رابط هذا همزة بخرة مع رماديان 4 جيجا كذاكرة توصل عشوائي كاباسيتي سيفنج داتا ديان اشتيو 4 جيجا لمساحة الخزنية الداخلية. أكيد كان فينجر برنت كسيكوريتي داتا ديان بطارية ديان رابا قرتيلا 4000 ملي أمبير. وهمزة من الموبايل ديان شمو X9 S بلس أو خينا X9 S بالسيميلر كمواصفات ككاميرات بالخاصة 6 ميجا بكسل من فرونت اوف كاميرا 3 5 رامات 4 جيجا الذاكره اشتيو 4 جيجا بس شو خلافه حجم الشاشه ديان بسرتله اتي قياس ديو 5.5 انجيلا وبطاريه بأثيا اطلاع 1000 ملي امبير. في شخلافه بطاريه في شخلافه حجم الشاشه اختي لان شخلافه من تري موبايلات مخبر زين شكل دو جهاز و تري اجهزه برودكت شركه فيفو قام شمو X9S او خلينا شمو X9S بلس باش بهذه الصور خصني الفينشينج النهائي دين تري موبايلات برودكت شركه فيفو الصينيه. بوشمن وفيديو. Hey guys, this is a hands-on review of Vivo X9s and X9s Plus. The Vivo X9s has a 5.5-inch Full HD display. There is 4GB of RAM, 64GB of storage and a Snapdragon 652 under the hood. Vivo includes an AK4376 audio chip for hi-fi audio, and manages to keep the audio jack even with the thinner body. This new audio chip consumes less power. While the X9s Plus comes with a 5.85 display, but surprisingly ditches the 6GB of RAM from the X9 Plus for 4GB. Storage is still 64GB, and there is Qualcomm's Snapdragon 653 mobile platform to power it. Like the X9 and X9 Plus, the highlight of the Vivo X9s and X9s Plus are the front-facing cameras. Both devices pack dual front-facing cameras like their predecessors. Both phones run Vivo Fun Touch OS 3.1, which is based on Android 7.1. And playing games in these two phones is enjoyable.
Both phone pack 4GB of RAM. Vivo includes an AK4376 audio chip for hi-fi audio, and manages to keep the audio jack even with the thinner body. The benefit of this chip is to consumes less power. Hey guys, this is a unboxing of Vivo X9s. This phone is launched today at event in China. There is Vivo X9s Plus also launch, so let's start the unboxing. The overall design of the handset seems largely similar to its predecessors X9 and X9 Plus. The antenna lines follow the same design, as we have already seen in Apple's iPhone 7 and iPhone 7 Plus. Both phone running on FuntOS OS 3.1, which is based on Android 7.1 Nougat. Vivo X9s will be powered by a Snapdragon 652 processor, while the Vivo X9s Pluses feature a slightly faster Snapdragon 653 processor. مخبي خبر رقم 3 اللي من شركة LG الكورية الجنوبية، عملاقة الصناعة الكورية الجنوبية، عملاقة صناعة الإلكترونيات بصراحة شركة LG. شركة LG مصنعة موبايل خاتم سلسلة ديو تختلف شمو LG 6 G6 وخام موبايل رابع تازل رابع شمو موبايل الرائد بلشانة عربية. هيدا مصيلة نسخة منه مصنوع من لايت هديو شمو LG Q6 نسخة لايت من الموبايل الجبار بشان عربايا والجي 6 برودكت شركه LG. هذا بشكل افيلبل مثل شركه LG خام موبايل خاته شمو LG Q6 ومنقطع تاخذ موبايل لايت بس بمواصفات رابع تازه بان شاشه ديو فول فيجن شركه LG او موبايل قمايا اتك ميديوم سوفيستيكيشن بان شاشه ديو فول فيجن لها سبيوتد جون رابع خيلان شركه LG مره مسلخ سلسله من الموبايلات او قمايا شمو Q6 اللي قماص لاليه او خلينا نشمو Q6 بلس او خلينا نشمو Q6A ان طلع فيرجينات كنت خاطر نشخلابها اكيد جو رامات جو ذاك هذه همزو كنت خمن التفصيله دي ومدل مواصفات مدل ديفرنس بين كل خاب. هذا همزو خل دو قمايا مر شركه LG بانه الموبايل ديو شمو Q6 بلس بأتيارة ديو 4 جيجا بأفيا ذاكرة توصل عشوائي 4 جيجا وذاكرة داخل اشتيو 4 جيجا او خينا شمو الموبايل ديو شمو هتقدر تصل له بازار شمو Q6 بأتيارة ديو 3 جيجا كذاك توصل عشوائي كاباسيتي سيفنج كتدين 3 جيجا او خينا مصوصا فوق لو سوفيستيكيشن شمو Q6A وبأتيارات 2 جيجا كذاك توصل عشوائي والذاكرة الداخلية اشتسر جيجا او ليفل كله او مواصفات او بشبه الصور من كل الموبايلات شمو Q6 او هذه همزه مخل ان جنرال هذه همزه مخل موبايل ديالنا او شمو Q6 باتيا شاشه ديو 5.5 انش باتيا خور ريزوليوشن جوني 1008 ضرب 3100 لان شاشه ديال فول فيجن لا فكواليتي جوني رابع خيلان معالجين اكيد سناب دراجون برودكت شركه كوالكوم الامريكيه بطاريه ديال طلع 1000 ملي امبير غير قابل للازاله عن بطاريه ديال بلت اني دائما بطاريه شركه LG بلت اني لمسه شغله بيتا كاميرات اكيد بالخاصه الكاميرا الاساسيه البرايمري كاميرا 13 ميجا بكسل الى وان فرونت اوف كاميرا 5 ميجا بكسل جهاز ديال خاتم يدعم الجيل الرابع من النتورك ايبل خدمه من الاندرويد خاتم شو بوينت خام نوغا اي بي ان اف سي خام من جرابه مهمه انتقال قريب المدى واكيد من القاطوخن بين الخدمه بالنوغا شو بوينت خاب اكيد بميزه الفينجر برنت ان كلها مديانه ديفولت لبوا موبايل خاتم شمو Q6 برودكت شركه LG الكوريه مخبر زين الشكل دو جهاز باش نخلي فيديو سابق فينيشينغ نهائي
دو جهاز شمو Q6 وشمن هو فيديو. مخبي خبر رقم طلع شركة رابا مهمة لها قامت شركة فيرتو البريطانية وخيتها شركة مايكروسوفت أو قامت شركة فيرتو خبر لا تازة خبر بصراحة مؤثر له مرة صحيفة فاينانشال تايمز بأنه مثل كفاجعة أو صقعة العالم الموبايلات. شركة فيرتو البريطانية هلا خبشلة اندت هلا خبرقلة انتاج ديو. شركة فيرتو هدي بشلا تعاني من الإفلاس بلشان عربايا مكليلة مطرسة موبايل فيرتو موبايل رابا تازر أو قرنيلة لأن أو مطرسة شركة فيرتو الإنجليزية مطرسة موبايلات رابا خيلانة ككواليتي لأن مطرسة من دهوة من الألماس جلدة ديها من الجلد النعامل بلشان عربايا صناعة دول جهازين هاد ما يجي عن صناعة يدوية تري إما من حرفيين كشولة لأن شركة فيرتو قررت يعني بشان عربي إغلاق المعمل الرئيسي ولا برقة ميزلتا مسيرة فيرتو واز انتهت شركة فيرتو مع العلم شركة فيرتو البريطانية قبل 4 خود عقد من شركة TCL الصينية تتهيرا لها بزوزة بس هلا برقلة مشوار وميزلت شركة فيرتو. شركة فيرتو تختلف من أتشية شريلة من 1808 شريلة من شركة نوكيا خاشولة بشوت طروسة موبايلات بسدية شركة فيرتو
يعني قرب دانا مصر لموبايلات رابع خيلاني. هاي بصراحه شركه فيرتو من شركه نوكيا ود الانهيار بشان انها قبل 4 سنين شركه فيرتو بشان عربيه عانت من مصاعب ماليه. هل هدي لمسه حافظه الدومينجي شركه فيرتو لان رابع مصاعب رابع مشاكل جو سوق بازار الموبايلات لان رابع شركات رابع اتلخ منافسه من رابع شركات خاصه هذه الشركات الصينيه رابع ورد قوه بو مجال فما ود انهيار شركه نوكيا شركه فيرتو هديه مثل انتاج هديه ولا خبرق لميزلته ومشوار شركه فيرتو البريطانيه خبره خينا اتلن شركه مايكروسوفت لا خادرين حلم قبل 5 سنين بانه بيورا ومنافسه نظام الاندرويد ومنافسه نظام الاي او اس كموبايلات فمصير ويندوز سوفت وير شمو ويندوز فون شركه مايكروسوفت مرح لها وبارخ هو سوفت وير وبرنامج لمصب ابجريد يعني الموبايلات البلخي بويندوز فون هلا خابرق لمشوار هو جهاز ديوخن هو سوفت وير ديوخن لان شركه مايكروسوفت مره بعت لهم سبورت لما صبعت اودن ابجريد هلا قام كلاله نظام الويندوز فون 8 يعني ودا قالوا باعتبار على حالة وفاة دوا النظام شركة مايكروسوفت راهنت بأنه هو نظام هو سكسيد هو ناجح هو منافس الأندرويد بس أندرويد شغل شوبا وماخذ أمري مشان عربي أزاح نظام الويندوز فون آخر فيرجن أسرائيلي شركة مايكروسوفت مرة بأودن دعم ويندوز أسرة بس ويندوز 8 قد مكلاله خليت خرابة هذا بأنه تسمعوني إما من موبايلات شركة مايكروسوفت بالخبوة نظام الويندوز فون 8.1 وسليقوا ما ترخي نظام الويندوز 10 ويندوز 10 خاتله فرابه ترابه اجهزه ترخي بوا نظام فويندوز 8 WP 8.1 was ended برق له اللخا بعت لي مصر شركه مايكروسوفت او ذا ابديتنج فانت خبران بصراحه رابه مؤثره لجو عالم الالكترونيات بان شركه فيرتو اعلنت افلاسها وشركه مايكروسوفت اوقفت ابجريد او تحديث نظام الويندوز 8.1.
On Tuesday, Microsoft officially ended its support for the mobile platform. Forecast previously on an official page, Windows Phone 8.1 will no longer receive any further upgrades, updates, or security checkups from Microsoft. This is an end to the era of Microsoft attempting to wrest a piece of the mobile pie away from iOS and Android. And the PC purveyor's work in the arena isn't quite finished. Windows 10 Mobile, the mobile extension of Microsoft's desktop OS and successor to Windows Phone 8.1, is still alive. مخبي خبر رقم 4 من شركة أتاري. شركة أتاري شركة يابانية، لا شركة مطرسة جهاز الألعاب الإلكترونية شمو أتاري. خلنا قمت قطمانية مثل أتاري احنا نكتبن جهاز شمو أتاري، بس أي لوجو أو براند شمو أتاري. فاحنا أي جهاز نطالق بيه أمرخ لأتاري. أتاري شركة تقتل، شركة يابانية وده برودكت أجهزة ألعاب، لأن يعني تختلف بمجال متواني ده برودكتات الأتاري. أتاري شركة أتاري اليابانية مثل جهاز خاطر شمو أتاري بوكس بوده منافسة بيو رابع شركات. هذه شركة المايكروسوفت وشركة سوني ود استحواذ البازر الألعاب بأرخة بلاي ستيشن وإكس بوكس، بس شركة نينتندو وربو مجال ودلا إحياء الجهاز ديو تيقة ورابا ودلا منافسة. فشركة أتاري بيا شغل تجربة شركة نينتندو اليابانية، بين شركة نينتندو اليابانية قمت لها جهاز بطيء له هذه ودا أبديتنج وأبجريد 15 جو بازر وشغل رابا الشعبية، يعني شغل رابا شوب هاجو جو بازر مصير لعبة سوبر ماريو ورابا مديان الألعاب تيقي قم حد ثالث قم مصير جو بازر شغل رابا شوبر. فشركة أتاري بيا دود استنساخ اي تجربه بانه مصلح جهاز دي او فيرجن تيقه بس بالعاب اكيد خاطئه 3 دايمنشن والعاب فول اتش دي لا فدي مصلخه نوعيه من الجهاز للمربع او دائما برودكت شركه اتاري هو مربع الجهاز دي، يعني هدي مصلخه بشكل انسيابي زي بشكله مودرني له وبصالي هديه بنهايه خيطه بصالي هو جهاز شو اتاري بوكس برودكت شركه اتاري منفذ يو اس بي اكيد 3 ومنفذ اتش دي ام اي قربت تلاقوا تلفزيون ديو كوضوح الجون فتحه اس دي رامه ديو، يعني اكيد منفذ الايثرنت كابل انترنت رابط انترنت ديو وطلت اونلاين. فهو جهاز بصراحه صار هديه جهاز سوري له العاب ديو رابط هازله العاب تيقي، بس اكيد في تطوير بواجهه شو اتاري بوكس مخبر زي شكل دو جهاز مش مخ فيديو صار خاصه الفينيشنج النهائي وخاصه التصميم الخاطئ برودكت شركه اتاري اليابانيه كوش من هو فيديو. Hey everybody, it's the Nosware Gamer with a short Atari Box update. Recently, Atari released pictures of two versions of the Atari Box. One with a wood grain and ridges look that harkens back to the original Atari 2600, and another red and black look that somewhat resembles the Vader edition of the Atari 2600. Atari also confirmed that the system will have 4 USB ports, an HDMI port, and an SD card slot. The pictures also show what appears to be an Ethernet port in the back. Atari also mentioned that the system will host both classic and modern games, and that the Atari Box name itself will most likely be replaced with another name. They also mentioned that they will be listening closely to the Atari community and will continue posting updates in the months ahead. With amazing characters like the tank from Combat and the Mad Bomber from Kaboom. The game maker got out of the console market 2 decades ago, but at this year's E3, it announced that it was returning with 2 new gaming systems for your home. The console's design is a nod to the 2600 console launched way back in 1977, with ribbed lines, a raised back, and wood paneling across the front of one of the versions. The alternative is a black panel with a red logo. Both Atari boxes will come with 4 USB ports, an HDMI port, and an SD slot. The renders do not include a Blu-ray or cartridge slot, so everything is either loaded from the SD card, which is unlikely, there will be an online store like Steam, or they just haven't gotten around to adding it to the final design. We do know that the hardware will be PC based. The email accompanying the images note that the console will be delivering classic gaming content. It'll also be delivering current gaming content. Unfortunately, that's all we know. There's no word on when the console will be released, how much it'll cost, what the games will be, or if it's working with any developers for launch titles.
Currently, the gaming world is dominated by Sony, Microsoft, and Nintendo, and it'll be interesting to see if Atari can make it in this highly competitive market. Sega bowed out years ago, while systems like the Fana never quite made it to market. Still, nostalgia sells. The NES Classic Edition sales are proof of that. Plus, the company couldn't ask for better timing. The Blade Runner 2049 trailers have what basically amounts to a giant Atari ad in them. If replicants can't sell your console, nothing can. مخبي وخبره خرائط من شركه لينوفو الصينيه، شركه لينوفو الصينيه مصلها خا برودكت خا جهاز خاته خا حاسوب بالخ نظام الكروم، نظام الكروم رابط الشعبيه، نظام الكروم لايت فيلي خفيف لين نظام مايكروسوفت يقور له هذه مصلها خا جهاز خاته شمول لينوفو فليكس يبالغ نظام الكروم كروم او اس لابتوب رابط هازله فلكسبل لي بالغ 12 درجه شاشه ديو تاتش سكرين له او بصراحه كفنش ديو رابط هازله وعملي لين وجهاز ديان بالغ بقلب النبضه ديو مدعوم شركه 400 له كواد كور له سيكول ترانسفير داتا ديان 3.5 جيجا هرتز كسرعه معالجه البيانات رام ديان 4 جيجا كذلك توصل عشوائي وكاباسيتي سيفنج داتا ديان طلعتي 3 جيجا حجم الشاشه ديان خد السير بوينت اشتا انجل بتاخذ ريزوليوشن جونب الفا وطلامو اشتي ضرب شومو وخمشي بيكسل اكيد من قاتوها بلخ نظام التاتش سكرين يلقى لان بالخي تراب ابلكيشنات دود هوج التاتش سكرين جهاز ديام صراحه رابط هازله تطبيقات اندرويد كلها بالخي بالجهاز واكيد تطبيقات الكروم برودكت شركه جوجل جهاز ديان شمو فليكس 11 خد جهاز صراحه رابط هازل عملي منافذ يو اس بي تايب سي منافذ يو اس بي العاديه اتش دي ام اي كل منافذ افايلبل لي ورابا ناشونال بالخيل قطاع التعليم او يعني قطاع الاديوكيشن صف او جهاز سوري له سليمي سوبر سليم لا سوبر سليم سليمي له وبالغ طلامه 20 درجه وتاتش سكرين بصراحه جهاز رابط هازل وسعوديو اللي رابا قران لان سعوديو رابا مناسب برودكت شركه لينوفو شمو فليكس 11 لينوفو فليكس 11 مخبر زين شكله باش نخلي الصوره وخاصه الفينش كن جهه ادوا اللابتوب ديال برودكت شركه لينوفو الصينيه بوشمن وفيديو. Lenovo on Wednesday launched its 2-inch-1 convertible Flex 11 Chromebook. The pricing for the laptop starts from $279, roughly Rs. $18,000, and it will be made available by the company later this month. The Lenovo's Flex 11 runs Chrome OS, and while Android app support is the most touted feature, support will be coming soon to the laptop, as per the company. It sports a 11.6-inch, 768 by 1366 pixels, touchscreen IPS display and is powered by a quad-core 2.1 GHz ARM processor. The laptop packs 4 GB of RAM and comes with 32 GB of built-in storage. In terms of connectivity options, Flex 11 offers options including HDMI, USB 3.0, an audio jack, USB Type-C and an SD card slot.
مخبي بالتمخ لخرزان شوعي خرزة كيتك بتمقوطة خات شرارة أنا سويلكو بازات أربل اللي قالت هنا خات شرارة همزومي ضلاز فيرجن من مليان خاتي هدية صليق وبازرت أربل بوشل يعني هو شرارة. شلام اللوخن مخبيت شرا خاطر لخا جو ديجيتال سيتي جو بديثة أربل مخبيت لن خات شرا جو همزم الإكسسوارز هدية صلي جو باسات أربل أو كمان همزم شركة ساندس شركة ساندكس رابع شركة معروفة ديتها لجو مجال الذواكر الفلاش ميموري تلان هدية خاد فيرجن خاتها من يو اس بي تلان يو اس بي فلاشات فلاش ميموري تلان تايب سي رابع مهمة تايب سي تلان رابع بسرعة جو ترانسفير داتا كو نقل المعلومات فتلان اطلع فيرجنات من تلان اشتسر جيجا تلان طلعتيو 3 جيجا تلان اشتيو 4 جيجا فلاشات هدية بشلي افايلابل جو اربل ما مستخدم مثل انه بقولك ككواليتي اكيد ساندس خيلان تيلو تلان خمين دي خينا كسرعة انتقال البيانات هدي بقى زو خمين دي خينا رابنا شو بلخيله رابنا شيء ما هو هوجة اللو هدي بلخي رابنا شيء شمي ميوزك ازت البكنيكي ازت الجوت نابل ديو خت لنا خم مجموعة من سبيكرات رابط تازلي ان سبيكرات بلخي ببلوتوث ربطت الجهاز ديو خد اندرويد او اي او اس بتلخ هش مشكلة بلخي من تري انظمة من او اس وتلخ من نظام الاندرويد اخذت شركة جي بي ال رابط شيء شركة معروفة لجو برودكتات ديو تلن رابط جوني رابط تازل لخ مخزقات سخن وروبا مكوب قالة اكيد ربطت بلوتوث لخذت فعلت لي لخذت لن بلاي وستوب لخذت لن باور لخ مخزق كمات لخن باور لخ بصراحه هو ان رابط هازل ان سبيكرات رابط جونت لان سموقي لخام كلها دسيمي لي مواصفات وخدش بالسوري لي وجورت لان او مش جورت كلها لخا كلها برودكت شركه جي بي ال شركه رابط معروفه لا ديت اللي جو بيو مجال لخا بلوتوث ما بتخت لي مكوب مروبا قال لخا بلاي وستوب بيقولوا خا قال خا اوديو رابا تازت لخا نوا خرايا لون ديون كوميلي كانت مكلت لي كانت دوقت لي بايده وات ايفر قال ديو رابا تازل اخذت لن باور اخذت لن بلوتوث لخرابه مديان هو جهاز ديان هو سبيكر ديان ربطت قالوا اخذت بلوتوث قام مباراة ديو خبر خدمة الاندرويد او خبر خدمة الاي او اس يعني برودكت شركة ابل اخذت لن مديانه ما خبرت الهديه جو قيطه ربنا شاف الخيله لن هيدفونات شركة جي بي ال اني هيدفونات بالخي ببلوتوث ربط الموبايل ديوخ ما بدخلت يوتيوب شمت زمريات شغلت كولينج لخا مازوقات خان مخبي لخا ربطت بشغلة كولينج بتليفون ديوخ بأرخت بلوتوث لخا بشغلة مكالمات اتيقاتخ اخا وذاوت كيبل اللي تختري اوبشنات اما ربطت بكيبل لخا مثل منفذة كيبل او ربطت ببلوتوث قا موبايل خذ انا اختلاف جو صعدت بلخه وذاوت ليتوتن وذاوت بلخ يعني البطاريه بلت اني لا فكنت خا شوبا كنت خا رنقت لخا تايم من البطاريه بلخه بي ولخا تنخام اوبشن رابط تازله كلاسيكي اللي هو جهاز ديان برابط بأرخة بلوتوث ما صرت شغلة مكالمة ديوخ تلفون ديوخ بأرخة بو تلفون تيقة ما صرت مبلخته وبربط بلوتوث موبايل ديوخ من أثقلوخ تلفون أثقلوخ من دي ما صرت شغلت لي وجاوبت تقول له بو أرخة تيقة من التلفونات أنتي قلخة أو خا أكسسوارز بسيطة من مخزن قاتوخن خمدي تازلة ما صرت مثلا موبايل ديوخ رقيلة أتتخ شولا طالخ تلفون كولينج ما صرت شغلت لي وجبت له برخد دو جهاز فلخ بلوتوث جهاز راه بسيط اللي بربط موبايل ديوخ مو خبي هلا خبرقت شارديان ديو سوري اللي كريه اللي هم زمان دا لاست فيرجن من اكسسوارز لخص لي من اربل هم زمان الفلاش اصلا الهديه
كذا واكر برودكت سان ديسك يو اس بي تايب سي لازم جي بي ال متأتل من سبيكرات متأتل من هيدفونات بصراحه هو مركه رابا تازله سبيوتت اوديو بصراحه رابا خيلا مخبين لخبرق الشارن و ديجيتال سيتي برخه خت استوديوهات اشتر وخرزان شواعي خرزت كيتك مخبي سما خراي من خرزان شوعي خرزة كيتك أو تي المخروطة لقاطة من يوتيوب مخبي قبل قالكم خا يوتيوب خا جهاز خاتري خا جهاز رابا مفيد بصراحة رابا استعمالات أو جهاز بالغ كسينما أو جهاز عبارة عن شمو ساينولوجي عبارة عن مصد أو موقع جانوخ موقع خزن بيو أفلام خزن بيو مسلسلات مصد خزنت لي اونلاين سيفت لي وخرطه خازت لي حاجه بصراحه رابه مفيده لي او رابطه لنظام المراقبه وجوبيه دي رابطه نظام الكاميرات وجهاز رابه مفيد لي رابط الاستعمالات او استعمال قمايه بانه خزن بيو موفي خزنت مسلسلات باش خاب ستورج خاص قانو خا مكتبه خاصه قانو مكتبه الكترونيه مكتبه ديجيتال اللي بقى افلام يبقى فيديوهات يبقى دوكيومنتس يبقى خرطه ذا سيم تايم رابطه نظام سيستم الكاميرات الجوبيه دي بصراحه هو جهاز رابع مخبرنا جهاز رابع تازله رابع استعمال ديو رابع ايزي لسنايله عباره عن ابلكيشن مصدق موبايل ديوخ او حاسبه ديوخ وبلخد بيو رابع فلكسبل مخبي شمو ساينولوجي باش مخا فيديو صوره ويوتيوب خازوتن داخلوتن كوميونيكيشن داخلوتن تعامل داخل ربطوتن داخلوتن قالوخن داخلوتن قالوخن خا مكتبه خاصه وافلام بوشمن ويوتيوب. وش رايك لو تسوي لنفسك خدمه سحابيه خاصه فيك وبامان وحمايه عاليه مثل دروب بوكس جوجل درايف ميجا وغيرها وبدون اشتراك شهري بعد ولا تدري خليك منهم كلهم؟ ايش رايك لو تسوي لك منصه افلام خاصه فيك مثل نتفليكس مثلا؟ اجهزه ساينولوجي راح تساعدك بهذه الاشياء بل لها مميزات اكثر. مثلا الجهاز اللي معي هنا هو DS 216 بلس 2 يعتبر من فئات الانتري ليفل، يعني الأجهزة اللي تصلح تبدأ معها لأول مرة ولاستخدام شخصي، واعتبره فعلا من الأجهزة الممتازة. الفكرة من هذا الجهاز هو أنك تقدر تركب فيه هارد ديسكين مو واحد، والتركيب جدا سهل. من خلال القطعتين اللي موجودة بالأمام تقدر تروح تشتري هارد ديسك بالسعة اللي تعجبك، والتركيب جدا جدا سهل، مو محتاج أي محترف. بالنسبة للهارد ديسك اللي يركب، لو بنصحك راح أنصحك في ويسترن ديجيتال، وعندهم عدة أنواع راح تلقونها بالسوق ومتوفرة محليا. راح تلاقي عدة فئات مثلا بلو، ريد، بيربل وغيرها، بس أنا بنصحك بالريد لأنها هي الأنسب لمثل هذا النوع من الأجهزة اللي تتحمل أنها تشتغل 24 ساعة، يعني طوال الوقت. الأهم هنا هو أنك تقدر تركب هارد ديسكين، الواحد 8 تيرا بايت، يعني مجموع الاثنين 16 تيرا بايت سواء SSD أو HDD، وهذه مساحة ضخمة. نرجع للجهاز. بالكرتون راح تلقى الجهاز معاه الشاحن وسلك شبكات إيثرنت طبعا، واللي كل عليك أنك تشبكه في المودم والكهرباء وتخليه يشتغل طوال الوقت. بعد ما تركب الهارد ديسك وتسوي له تنصيب راح يكون له لوحة تحكم واللي تحس كأنها شبيهة بنظام ويندوز أو ماك، في مجلدات وملفات، بس الأهم إن في تطبيقات تقدر تثبتها من خلال هذه اللوحة. ولما نتكلم عن هذه التطبيقات فهي تعطيك إمكانيات أكثر بالجهاز. مثلا تطبيق يحوله لمنصة نسخ احتياطي لأجهزتك الأخرى عشان ما تضيع ملفاتك وصورك وغيره، أو تطبيق اسمه بليكس رهيب جدا جدا، فهو يخليك تقدر تحول الجهاز وكأنه منصة شبيهة بنتفليكس والأفلام، وتشاركها مع أي حد تحب أو مع أصدقائك، أو حتى تخليها لك أنت عشان لما تسافر بس كل اللي عليك أنك ترفع الأفلام والمسلسلات وهو بيتعرف عليها. أو تطبيق يخليك تربطه بكاميرات التصوير الفيديو، وبالتالي تقدر تستخدمه كمنصة للأمان والتخزين. أو تقدر حتى تنزل تطبيق يكون مخصص لحفظ المستندات بأنواعها مثل وورد وباوربوينت وغيره. وفي كثير تطبيقات تساعدك بوظائف جديدة وبشكل رهيب، وتقدر حتى تحولها لمنصة
تستخدمه بالطريقة اللي تعجبك. طيب الآن كيف طريقة حفظ والوصول إلى هذه الملفات اللي بالجهاز؟ الإجابة هي بثلاث طرق رئيسية. أول شيء تقدر أنك تربط الجهاز بنظامك سواء ماك أو ويندوز، وبالتالي يصير كأنه مجلد موجود في نظامك، تقدر تنقل من الملفات منه وإليه بكل سهولة وبسرعة. الطريقة الثانية هو عن طريق رابط تدخله، وبالتالي راح تفتح لك لوحة تحكم اللي من خلالها تقدر انك تنشأ مجلدات، توصل للملفات، ترفع ملفات او حتى تحملها وغيره. الطريقة الثالثة هو عن طريق تطبيقات ساينولوجي اللي متوفرة بالمتجر سواء ايفون ولا اندرويد، تقدر تحملها وبالتالي تستفيد منها على جوالك او حتى تابلت. أهم نقطة هنا هو إنه هذه الملفات والأشياء اللي تخزنها فيه تقدر توصلها من أي مكان كنت بالعالم بدون ما يحتاج تاخذ الجهاز معك. الجزء الحلو والرهيب في هذا الجهاز هو ان هذا الجهاز تحط عليه باسورد على لوحة التحكم وما حد راح يقدر يدخل الا انت، فبالتالي امانه عالي. بس بالوقت نفسه لو تشوف لوحة التحكم تقدر انك تسوي عضويه لاي احد تحب عشان يدخل ويشاركك الملفات ويرفع ملفات ويحملها وما شابه، وتقدر انت تراقب كل شيء وتعرف مين دخل ومين عدل وفي اي وقت. الجهاز هذا عنده تقنيات وقدرات خارقة، مثلا يقدر يتعرف على الجهاز اللي انت قاعد تستخدمه سواء جوال او لابتوب وغيره، وبالتالي اذا كان في فيديو يحول الفيديو لصيغة يشغلها الجهاز اللي انت تستخدمه، او حتى يحولها لدقة تناسب الجهاز اللي انت قاعد تستعرض فيه. وعموما هذا الجهاز يدعم فيديوهات 4K، ولهذا هو ممتاز جدا لمختلف الملفات او حتى الافلام. مخبي خلصنا نختامله هل تبقى خبيو خلقت بيتايلة بوشن بشلامة